يلا جماعة وسعولي بدي أطير. والله يا ماما أنا خايفة عليك كتير، شو رأيك تغير رأيك يا جود وتضلك هون؟ طبعا لا، كل هالحماس على الفاضي. أجا جود بكله، أجا جود. يلا استقبال جود. wow شوفوا يا guys، أنا ميتة خوف وهو ولا فارقة معه ومبسوط ومكيف. شوف شوف شوف. مامي أنا كتير متحمسة لدوري. وانتي كمان بدك تركبي؟ طيب روحوا لحالكم، أنا ما رح أطلع وراكم. ماما ما رح تغيري رأيك لورا؟ كل هذا الحماس على الفاضي؟ أكيد لا. قد إيه نسبة حماسك طيب؟ 1000 من 1000. يا عيني. 1 2. wow هاد كان أحلى يوم بحياتي مامي. إذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تشتركوا بقناتنا، اعملوا لنا like subscribe. سلام.